الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. إخواني وأختي في الله، اليوم ألقي الضوء على فضيلة العلم، فاعلموا أن العلم نور الحياة وسبيل الخير والرفعة والمجد للفرد والأمة. به يعرف الإنسان دينه وبماذا يأمره وعن أي شيء يناه، ويعيش في سلام واطمئنان مع ربي ومع نفسي ومع الناس من حولي. إخواني، والعلوم الأخرى كالرياضيات والأدب والعلوم وغيرها ضرورية في التعامل مع الحياة وأسرارها، وهي السبب في تقدم الطب والهندسة والمواصلات صحافة غير ذلك. أصدقائي، فالعلم بكل فروعه وأصنافه واجب على الأمة، وكل فرد يتخصص بما يناسبه ويحبه حتى يكون من الجميع مجتمع متعلم ناهض. ولقد حزن الإسلام على العلم في مواضع كثيرة من كتاب الله سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقل رب زدني علما، وقال سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رزقا بما صنع. وقال الشاعر: العلم يرفع بيتا لا عماد له، العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والشرف. أكتفي بهذه الكلمات الوجيزة، وآخر الدعوانا الحمد لله.